تدخل كاتيا. Voilà، عندي حاجة مهمة نقولها لك. و يلا Bonjour docteur. Bonjour، صباح الخير. Hop، 3. Merci. Ça va الخدمة؟ الحمد لله. Ouais، ça va مع les clients ماشي يقلقوا فيك بزاف. Non، pas du tout. راك تعرف انا ما نكسرش راسي، ندي غير les affaires اللي يساعدوني، ما نعيش روحي بزاف. عندك الحق، عندك الحق. ما كانت تشدي لي l'affaire ديالي. L'affaire ديالك خير ان شاء الله. القضية ديالي سهلة مهله وتقدري تفريها في جلسه واحدة. ما شكيتش انت عندك قضية صعيبة parce que انت وليد فاميليا، ما شكيتش تاع مشاكل. صح، هذيك صح، جلسه واحدة ولا غتفريها لي. واش تحب نهضروا عليها في mon bureau؟ نهضروا عليها دوكا؟ لا لا. واش اللي يخرج؟ لا، دورو درك. صباح الخير جيراني العزاز. صباح الخير الحاجة. واش راكي؟ لاباس. لاباس. واش بك دكتور ما تقوليش صباح الخير؟ صباح الخير. وهذا الغش كامل ربي جابك ليا. خير ان شاء الله، واش كاين؟ تعرفي بلي اختي ساكنة في براكه. ايه، اللي حكيتي لي عليها. ايه، حبت تسكن هنايا في السطح. ولكن يسرق لها السريع. انا قلت انت avocate تعاونينا شوية. Justement، avocate ماشي وزيرة السكن. لا لا خالتي، انا avocate بصح في القانون تاعنا حنايا c'est interdit، ما نقدر ندير لك والو، لازم تروحي البلدية يعطوا لك هما التصريح. Interdit؟ ايه، الله غالب، في القانون ديالنا، الله غالب. والناس راهم ساكنين في السطوحه كامل. ها نقول لك واحد الكلمة، انت لازم تراجعي القراية تاعك، ها فهمتي؟ اسمعي، تيجيو بزاف des clients كيما هكذا؟ كنشوف les clients اللي يجوني، mais الله غالب، الخدمة ديالي اللي تقول هكذاك. صح، انا نفهمك، الله يعطيك الصبر. امين، عندي الصبر، il faut être patient، il faut savoir gérer. صح صح صح. وفات القضية ديالك كيفاش؟ ما تقوليش برك راك حاب تبني في السطح. لا لا، jamais، ça va pas. صباح الخير. السلام عليكم، واش راك يا انسه؟ لاباس. دكتور، هادي غيبه. الله لا يغيبك. راك مليح شوية دكتور؟ راني très très bien. الحمد لله، ما راكش نشوفوك كي العادة والعوايد اسيدي. الخدمة الخدمة الخدمة. الله يعاونك. Au fait دكتور، كاش معرفة، كاش orthopédiste في السبيطار مصطفى باشا، مايو، بني مسوس اللي هي. علاه ليك غير الخير. ايوا، طرحت عليك سؤال، كاين ما كاش ليا الاخر زعما لو كان. انا قلت زعما نعاونك، au lieu تجري في السبيطارات نجوزك في ال cabinet تاعي، très très bien وخلاص. بصح انت généraliste، واش جاب généraliste لل orthopédiste؟ هكذا شبع فيها بقلاوه ولا؟ يا سلام عليكم. معليش نسقسيك؟ ما تسقسينيش، يرحم والديك ما تسقسينيش، دير الخير في الناس ام يدوروا عليك، انت ثاني خويا ما تسقسينيش. سقسي سقسي. سقسي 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 يا. نسقسيكم برك، المدير تاعي ما شفتوهش ولا؟ المدير تاعو ما شفناش. مدير؟ المدير، وحنا نشوفوا المدير حنايا، انا نعسو في المدير حنايا، ça va pas non؟ لا ماشي، علاش تزعف؟ والله غير المدير تاعي والله غير الناس ملاح، راكم غالطين فيه. والله غير عباك كي يروح لفرنسا يجيب لي الشيكولا الريحة، والله غير يحبني بزاف. Déjà même مرته هو كي ما يكونش هو والله غير تبعتني انا نشري لها، تعيط لي غير ليا. Déjà انا عشان نحكي لكم عليها يدبر راسو. Voilà، يدبر راسو، اسكت علينا خلي. ما كملتلكمش، عباك لي بلي même كي يبعثني نشريلو الفرق ما نديهاش، Tellement نحبو بزاف. السلام عليكم سي طبيب. عليكم. مبارك، مليح شوية؟ Très bien. شوفي طبيب، سقسي سقسي، على بالك قاعد تسقسي parce que النهار كان وانا ن répondi، vas-y. والله راه على بالك تقول واش راك راح نقول لك، psychologue وطبيب. اسمع، انا قلت بلي تعطي لي تاع دير فيا انا les plaisirs، دير les congés de maladie هذا 15 jours، حبيت نستعفى نريح شوية، دير شوت rien يعني حاجة. 15 jours؟ 15 jours. هاك مريض؟ راني مريض، لا لا صح ça va شوية، قوي بيا، قادر نرفد les faux فوق ظهري normal، mais. حبيت كان reposer شوية، خدمت بزاف. حبيت ترتاح. حبيت ترقد. عياوك الغاشية. من انت تاني تعيا على بالك. Bonjour docteur. صباح الخير. Au fait ما كملتليش على القضية ديالك، كيفاش؟ انا كان عندنا الوقت باش نحكيو حنا. اسمعي sérieusement، شوفي ال week-end هذا تخدمي ولا ما تخدميش؟ Normalement non. Voilà, alors c'est l'occasion وين نحكيو sérieusement، فهمتي؟ Pour une fois au moins. علاش déjà درنا باش مكا واحد باش يبيع الشاي دابك بدماغ ما تخرجش من la société غير تما. عباك كاع la faute ديالك انت هي انتيا. شوفي صحاب هادو مال الغبه الكحله نكراكم كاع. وعلاش واش درنا لك؟ صاحبي جيطا صاحبي واش بيه؟ طاح بخمسة. وانا علاش؟ كيفاش انت علاش خوك واختك وكدا كاع اللي لابس نوطات كحلة نتوما وخدتوه محينك. وانت تاني معاهم؟ ها؟ انا؟ صحاب الطابليه البيضاء. وانا واش درت؟ شوف على بالك باللي اللي قاسو بالبوس ال victime هذا راح عند الطبيب دار له 45 jours. Normal هذه normal. ماشي normal، ماشي normal. حبس ما تزيدش تخدم طبيب. تعيو. ما تزيديش تسقسيتي. سقسيتك على جيطة. روحي لهنا. سقسيتك على جيطة. جيتي سكون تحت. جيبها جيطة جيطة حبيبي. صحيت بي صحيت واش صحيت. السلام عليكم. لاباس؟ انا نحوس عليك heureusement لقيتك. كيف الخير؟ عندي بابا تاعي راه مريض من الكرش نتاعو، ما لقاش عندك هذاك دواء. واسمو؟ مختار. تدخل كاتيا، voilà عندي حاجة مهمة نقولها لك. و يلا Bonjour docteur. Bonjour, صباح الخير. Hop, 3. Merci. Ça va الخدمة؟ الحمد لله. Ouais, ça va مع les clients ماشي يقلقوا فيك بزاف. Non, pas du tout. راك تعرف انا ما نكسرش راسي، ندي غير les affaires اللي يساعدوني، ما نعيش روحي بزاف. عندك الحق، عندك الحق. ما كانتش ديري l'affaire ديالي. L'affaire ديالك خير ان شاء الله. القضية ديالي سهلة مهله وتقدري تفريها في جلسه واحدة. ما شكيتش انت عندك قضية صعيبة parce que انت وليد فاميليا، ما شكيتش انا شايفه. صح هذيك صح، جلسه واحدة ولا غتفريها لي. واش تحب نهضروا عليها في mon bureau، نهضروا عليها دوكا؟ لا لا، واش اللي يخرج؟ هضروا درك. صباح الخير جيراني العزاز. صباح الخير الحاجة، واش راكي؟ لاباس؟ لاباس. واش بك دكتور ما تقوليش صباح الخير؟ صباح الخير. وهذا الغش كامل. ربي جابك ليا. خير ان شاء الله، واش كاين؟ تعرفي بلي اختي ساكنة في براكه.